بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. نلتقي مجددا بإذن الله تعالى مع برنامجكم في رمضان آية ومعنى. اليوم بإذن الله تعالى نحن مع الحلقة 28. يعني اقتربنا كثيرا على نهاية هذا الموسم الثالث لبرنامجكم كما قلنا آية ومعنى. اخترت لكم آية من سورة الرعد، الآية 4. يقول الله جل وعلا في حكاية وذكر لنعم الله تعالى وفضائله على عباده، قال: ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وسؤالنا لكم أيها الإخوة الأحباب: ما معنى كلمة صنوان وغير صنوان؟ ما المقصود بها؟ وكالعادة بإذن الله تعالى أعطي لكم المجال بثلاثة احتمالات لتصلوا إلى الاحتمال الصائب. الاحتمال الأول أن معنى كلمة صنوان بمعنى متشابهة، صنوان وغير صنوان، متشابهة وغير متشابهة. ولا تنسوا أن الآية تتحدث عن حكاية عن النخيل. صنوان وغير صنوان، الاحتمال الأول متشابهة وغير متشابهة. الاحتمال الثاني أن صنوان وغير صنوان بمعنى ذات أصل واحد وأصول متعددة. الاحتمال الثالث الأخير أن الصنوان وغير الصنوان أي مثمرة وغير مثمرة. فكروا، دققوا، ونلتقي بعد ثوان إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. نعود والعود أحمد. لعلكم دققتم في هذه الآية الكريمة التي دوما يستشكل الناس معناها والمدلول الموجود في كلمة صنوان وغير صنوان. والاحتمال الصائب من هذه الاحتمال الثلاث هو الاحتمال الثاني، فمعنى صنوان وغير صنوان أي ذات أصل واحد وأصول متعددة. ودعونا أيضا نبدأ بمقدمة في لغة العرب. تقول العرب: صنو الصنو، صنو الصنو، وهو الغصن الخارج من أصل الشجرة. وسأزود إن شاء الله تعالى المقطع بصورة للنخيل الصنوان والنخيل غير صنوان. النخيل الصنوان ما هي؟ أن تجد النخلة ويخرج منها نخلة أخرى، إما ملتصقة في جذعها أو ملتصقة في أعلاها، فتسمى هذا النوع من النخيل صنوان لأنها من أصل واحد. أما النخيل الأخرى التي تكون يعني مفترقة، نخلة هنا وهنا وهنا، فتسمى نخيل غير صنوان. الكلمة هذه دوما تدور على معاني أصول الشيء. قلنا حتى أنها تطلق على العم، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألم تشعر، أو في رواية أما شعرت، أن العم صنو أبيه. لاحظوا لماذا خص العم ولم يخص الخال بذلك؟ لأن الأصل النسبي من الأب، فالعم هو أخوه، فهو من أصل واحد وهو أصل الجد من جهة الأب. فلذلك سمي أما شعرت أن العم صنو أبيه. هذا هو تقريبا المعنى المقصود في حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. والشيء الجميل في الآية الكريمة أنه قال: تسقى بماء واحد، يعني سواء النخيل ولا الزروع والثمار وغيرها، ونفضل بعضها على بعض في الأكل، رغم أنها من ماء واحد وتربة واحدة، ولكن نفضل التفاح والموز ولا غيرها على ممكن أكل الثوم والبصل وغيرها. فلاحظوا أن قال الله في ختامها: إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. الرسالة من الآية: ماذا أستفيد أنا كمسلم من كلمة صنوان وغير الصنوان؟ قلنا أن الصنو هو أصل الشيء أو ما كان ذا أصل واحد. وهنا في علم الأنساب، وهذا يدرس في مباحث صلة الرحم، في مباحث الميراث وغيرها، هناك الأصول والفروع. الأصول والفروع، الأصول هم جهة الأب، والفروع جهة الأم، جهة الأخوال، يعني حتى جد الجد وغيرها. في صلة الرحم ينبه العلماء أن الصلة للأصول مقدمة على الصلة للفروع، ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم كان يشدد ويؤكد على تقديم منزلة العم على منزلة الأخوال.
وهذا الحديث لرسول الله صلى الله عليه وسلم قال فيه للصحابي الجليل: أما شعرت أن العم، وكان يتكلم عن العباس، أما شعرت أن العم صنو أبيه. فالرسالة التي نستفيدها أنه يجب الحرص في صلة الرحم والبر في جهة الأعمام على جهة الأخوال، لأنني ألحظ ويلحظ كثير من الناس أن الأمهات بسبب الزيارات، بسبب صلتهن لرحمهم، أن فيه تركيز كبير جدا على الميل إلى الأخوال، ورغم أن الشرع الحنيف أمرنا التقديم الأعمام ومنزلة لهم لأنهم من أصل واحد، فشدد على قضية الصلة جهة الأعمام، بل وصل النبي صلى الله عليه وسلم افتخارا بعمه، وهذا غير معهود فيه عليه الصلاة والسلام، وإنما افتخر به لأجل صلة الرحم، لأجل اهتمام بهذا العم، فقال صلى الله عليه وسلم مشيرا إلى العباس: هذا عمي فليرني أحدكم عمه. فلذلك الرسالة اليوم هي الاهتمام. أتكلم عن الأمهات، أتكلم عن الآباء، الاهتمام بهذه الجهة اهتمام كبير جدا. لما؟ ليس لأنها عادة، وإنما لأنها شرع أمر به، ولأنها أصول وأنساب ينبغي الاهتمام بها، لأنها الصلة للأصول مقدمة على الصلة للفروع. أتمنى أن تكونوا استفدتم من الآية الكريمة، ونلتقي بإذن الله تعالى في الحلقات المقبلة. رمضان كريم، تقبل الله منا ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.